بتحبوا البرجر؟ طولوا بالكم لتدوقوا هاي. اسعد الله مساءكم. اليوم رح فرجيكم كيف تعملوا برجر بتاخد العقل. احضروا الحلقه للاخر لتتعلموا كيف تعملوا من الخبزه للصلصه للحمه لكله من طقطق للسلام عليكم. اول شيء رح نعمله قبل ما نبلش عجن هو نحضر خلطه بيستعملوها كثير باليابان. هي عباره عن 60 جرام طحين مخلوط مع 60 جرام مي مغليه، مخلوطهم منيح ليصيروا عندنا عجينه يعني شوي هيك مسكه. بنرجع بدنا نتركها لتبرد. هيدي العجينه رح تعمل لنا خبزه همبرجر هيك مثل السفنج. عندي هون بالجاطه 300 جرام او كبايتين ونص طحين مخصص الخبز، بيكون في نسبه بروتين شوي عاليه. رح احط فوقه الخليط اللي عملناه من بعد ما يكون اكيد صار مسقع. بنرجع بنضيف عليهم 180 ملل او 3/4 الكوب حليب مسقع، نحطه فوق الخليط. بنحط فوقهم 5 جرامات او ملعقه ونص خميره فوريه، 7 جرامات او ملعقه صغيره ملح، 25 جرام او ملعقتين كبار سكر. بدنا صفار بيضه وحده، ما تكبوا البياض لانه حنعوزه بعدين. هلا نخلطهم. هيدي العجينه حتعذب على الايد، يعني اذا عندكم مكنه اكيد استخدموا المكنه، اذا ما عندكم مكنه فيكم تعجنوها على الايد. بس رح اعطيكم طريقه انا عشان ما تلبككم، يعني تاخذ شوي وقت زياده بس بتريحكم بالعجن. هلا باول مرحله بنخلط كل المكونات مع بعضها ليصير عندنا كتله عجين يعني ماسكه. نرجع شوي بالايد، فينا نشيل كل الطحين اللي بعده ناشف، يعني نمسح الجاط بالعجينه عشان نضبها كلها على بعضها. بس تشوفوا انه كل الطحين صار مبلول خلص. هلا غطوها واتركوها 10 دقائق. اوكي، من بعد ربع ساعه هلا بنحط شويه زيت على ايدينا عشان ما تلزق العجينه هي. بنشيلها من الجاط. بدنا نبلش ندعكها بس بطريقه انه نمطها، يعني بهالطريقه هاي. ف هيدي العمليه هاي عشان بس الجلوتين يبلشوا يصير اقوى. هلا بنعمل هالحركه هاي بهالطريقه هاي، ساعتها بتمط العجينه اكثر وبتقوى، بصير اقوى معك. هيدي الخبطه هاي بسموها ستريتشنج تبع العجين، المط يعني عشان بس يتراصفوا شبكات الجلوتين. هلا بهالمرحله هاي من بعد شي 6-7 دقائق من العجن بدنا نحط شوي زبده، معلقه كبيره زبده تكون يعني مش دايبه ولا مسقعه، تكون بحراره الغرفه يعني. فهلا بس نحطها هاي ضبوها جو، يعني خلوا العجينه تضب على الزبده عشان اكيد هلا حتعذبنا شوي كمان بما انه صار فيها زبده. ونجرب نكبسها عشان تذوب الزبده كلها بقلب العجينه. هلا بنضبها على بعضها بهالطريقه هاي، بنغطيها نتركها ترتاح حوالي ساعتين لساعتين ونص. وهيك صارت العجينه هلا جاهزه لنقطعها. بنقطعها هلا 4 قطع، كل وحده يعني شي 160 جرام. هلا بس يعني حنجرب قد ما فينا هيك نكورها بشكل بسيط، يعني ما بدي انا انفسها. هلا كورها شوي صغيره، بنتركها شوي ترتاح لاخر شيء بنكورها يعني الشكل النهائي بنعمله بعد ربع ساعه. هلا هول صاروا تقريبا جاهزين لنشكلهم. هلا بنشيلها بنقلبها على الوجه من جوا، بنسكرها عن اطراف بهالطريقه هاي. بس بدنا نسكرها نحن ليصير معنا شكل دائري. واهم شيء انه ما يبقى عندنا ولا شيء من تحت مفتوح، لانه اذا كانت مفتوحه رح تنفس الغازات كلها من العجينه. بدنا الشكل من برا يكون ناعم ومالس مثل بهالشكل هذا. هلا بنرجع بنجيب صينيه فينا نحط فيها ورق زبده عشان ما تلزق معنا، وبنحطهم بالصينيه هاي. تاكدوا انه هاي الصينيه بتساعدكم بالفرن اكيد، وجربوا بعدون عن بعض، يعني ما تخليهم يكونوا قراب كثير، لانه هلا حجم العجينه رح يكبر، وبدنا اياهم يكونوا يعني جنب بعض وبعاد عن الطرف كمان نفس الشيء. يعني وزعوهم بطريقه انه في حال ضعف شكلها او حجمها انه ما تقدر باللي حواليها وبالحفه تبعت الصينيه. بنغطيها هلا وبنتركها ترتاح حوالي ساعتين، بنرجع بنحطها بالفرن. شوفوا لي من العجينه بشرفكم، ليكوا الجمال، السطح الناعم الرهيب. هلا بياض البيض اللي تركناه من قبل رح ندهنه على العجينه شوي. جربوا قد ما فيكم يعني ما تنفسوها للعجينه. واكيد بهالوقت هذا حنكون احنا الفرن عم نحميه لحراره 160. اذا عندكم فرن فيه مروحه بيكون احسن، اذا ما في ما مشكله، بس المروحه عاده
بتعطيكم درجة حرارة مضبوطة 160 يعني، وبتوزع الحرارة على كل الفرن يعني. اوكي هيك. هلا بنجيب السمسم، اكيد نعطيها يعني كمية تكون مرتبة. اللي بحب السمسم ما يبخل هلا بهالمرحلة هاي. بحط انا حوالي 25 دقيقة. اكيد يعني فينا نوقفها قبل ما توصل للمرحلة، بس نحن نطلع نراقبها على طول، نتأكد انه ما احترقت واخذت لون غير شكل، نرجع بنشيلها. صار لنا حوالي 20 دقيقة، رفعت الحرارة ل 180 درجة. هلا حخليها شي 4 أو 5 دقايق ليكمل التحمير يعني. لاحظوا هلا ما مبين معكم بس صار لونها بني، رح اتركها شوي دقيقتين ونرجع بنشيلها. هلا صارت يعني شوي باردة أحسن من قبل، بس شوفوا لي، شوفوا من تحت. هنقصها ونشوف من النص كيف شكلها. يا عيني يا عيني على الطراوة، ما بتتخيلوا قديش طرية. اوه شوفوا، شي رهيب جدا يعني من برا. ليكو ليكو، هيدي خبزة غير شكل، رح تعمل لنا همبرجر شي خرافي. هلا نحضر الصوص. هيدي الصوص اللئيمة. رح احط شوية مايونيز، يعني تقريبا يمكن نص كوب، نص كوب مايونيز، مع معلقة كبيرة خردل، معلقة كبيرة كاتشب. نحط ربع معلقة صغيرة هذا مسحوق الثوم، وربع معلقة صغيرة بابريكا. هيدي حتكون الصلصة تبعيتنا. نخلطهم كلهم مع بعض، وهيك بكون الصلصة صارت جاهزة. هلا صرنا جاهزين لنطبق كل الأمور هذه. أهم شيء اللحمة. هيدي اللحمة 80% لحم و20% دهن. لازم تكون دهن فيها شوي زيادة عن اللحم العادي. أكيد مفرومة على الخشن، تكون لحمة كويسة يعني ما تبخلوا بنوعية اللحمة. عندي اثنين لأنه حنعمل دبل. عندنا الخبز صار جاهز. حميت المقلاية تقريبا على الحرارة 140 150. أول شيء رح أعمله، رح سخن الخبزة شوي، حمرها شوي بالزبدة. نحط شوي زبدة بالمقلاية، ونحط الخبز عليها هيك تحمر، بصير غير شكل. دهن الزبدة كلها عليها. المقلاية كمان تلعب دور كتير مهم. هيدي المقلاية كتير سميكة، المقلاية نفسها يعني، فهيك الحرارة بتتوزع على كل المقلاية وما بتحرقها للخبزة أو للحمة. شوفوا الخبز غير شكل طلع. هلا لفرجيكم كيف رح نكبس اللحمة ما بدها زيت، فيكم تحطوا شوية زيت بس ما بدها. بنحط اللحمة دغري على المقلاية. بدنا بهدول اثنين، وحدة حتكبس حنكبس عليها، والثانية حنكبسها بإيدينا. فنحن بدنا ننزل بهالطريقة هاي. شوفوا كيف لأنه فيها دهن زيادة ما بحاجة لزيت أبدا. الثانية كمان فوق هاي. اليوم مرتي رح تقبرني، طرشنا كل المنطقة زيت. شوفوا كيف كرملت الطبقة، بصير لونها بني، يطلع غير شكل. وما بتاخذ وقت، ملاحظين انه على السريع بتخلص يعني. بنحط الجبنة عليها، بحط على كل وحدة قطعتين جبنة. هلا بهالوقت هاي بنحط على الخبزة شوية صوص من تحت يعني. هاي أول وحدة، هاي ثاني وحدة. يا سلام، شي رائع جدا. شوية خس، أو نحط خلل أول شي. خس والخبز.
شوفوا من الهمبرجر يا حبيبي. شوفوا كيف عم نقط هذا كله قد منا فيها يعني فيها دهن شوي زياده، فبضل الدهن عم يدوب يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بتخيلوا قديش الطعمه فظيعه جدا. مش شغل بيت، هيدي ما شغل بيت، هاي شغل مطاعم. لما تعملوها حتعرفوا عن شو عم بحكي انا. اذا انتم من عشاق البرجر ما لكم غير تحضروا الفيديو اللي هون وتشوفوا كيف تعملوا برجر على الطريقه اللبنانيه بتاخذ العقل.